سلام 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 يا ناس الخير، مرحبا بكم معايا كامل. واليوم درنا بكبوكه كما راكم تلاحظوا، قرب علينا ان شاء الله العيد الكبير، وان شاء الله يجينا بالصحة ولهنا، ونقول لكم بندوق ان شاء الله يا ربي بطولة العمر وصحة عيدكم كامل. درنا بكبوكه شهيتكم في الجنة، راهي تنفنف وتشهي، صدقوني حقا ولا اروع. كيما راكم تلاحظوا درت معاها حميس الراسي، وان شاء الله باذن الله نديره لكم. وهذا هو طبق اليوم والعشاء تاع اليوم، بكبوكه ودرنا الحميس وخبز الخمير. ونقول لكم شهية طيبة، وماذا بيا تدخلوا لقناتي اليوتيوب بيبا شيف تاخذوا الوصفة مضبوطة، وماذا بيا تدعموني بلايكات والاشتراكات فضلا وليست امرا. نقول لكم شهية طيبة والسلام عليكم. السلام عليكم، مساء الخير يا ناس الخير، بيبا شيف معكم. واليوم عندنا ان شاء الله الى حب ربي البكبوكه. اليوم نديرو البكبوكه، نديروها قبل العيد، ونقول لهم ان شاء الله يجي العيد بالصحة والهنا. donc هاي ليك الدواره ديالي، انا غير مسيتها لقيتها تاع اللي تتملط، كملت ملطتها، زدت لها غير درت لها هكا بيديا لقيتها تتملط كما راكم تشوفوا. غسلتها مليح، انا ما نحبش نملطها، mais كي لقيتها سهلة كملت رجعتها هكا بيطه كما راكم تشوفوا فيها هكا. عندي الشحمه انا ما نديرهاش كاع، وعندي الغرنوق. دوك ندورو الدرسه، نديرو الدرسه تاعنا هي الاولى. ها هيك واش ندير، الثوم، وعندي راس حار درتو في الماء سخون، هنا راس ثوم. نعطيكم التوابل اللي عندي. عندي ملح، نسبق بالملح هو الاول. عندي les épices تاع الدواره، روحي اللي يبيع التوابل قولي له يعطيك les épices تاع الدواره تصيبي كاين. عندي كروية، كمون، les épices تاع اللحم درت شوية انا من الاختيار تاعي، العكري الحلو كما راكم تشوفوا معايا، وراس الحانوت. هكذا نفرغ كلش. قلت كروية، كمون، les épices تاع الدواره، العكري الحلو درت معاه الحار، كمون هكذايا. ندرس كلش مع بعض. نزيد نوريكم ندرس كلشي. مغرف طوماطيش، حميصه، انا ندير لها شوية بصل من اختياري، نحب البنه البصل فيها، ندير شوية برك. هذه حبه حبه قطعتها هكا على الرقيق، انا ندير شوية برك منها. ندرسها مليح الدرسه تاعي. ندير الزيت، هي تحب تكون ميدومه. déjà عندي هذيك الشحمه شوية. شوفوا واش ندير انا، هذه حبه بصل انا ما نديرهاش كامل. شوفوا واش ندير منها، شوفوا واش ندير منها. شوية بصل، نحط الدواره تاعي، نزيد نجيب الريه اللي غسلتها وقطعتها تانيك. هاي ليك على حساب الافراد العائلة. هاي ليك نزيد نفرغها. ندير الحميصه، طوماطيش، عندي مغرف، هاي طوماطيش. نرمي كلش ونخلي كلشي يتقلالي. الشحمه ما نديرهاش كاع، ندير نص ونخليه نص بزاف هكذا كيما راكم تلاحظوا. دوقه نروح معدنوس غسلته وقطعته ها هوك. هاي الدرسه ديالي اللي خدمتوها معايا هي اللي نديرها من فوق. نقلي كلش ونوجد بالماء سخون ونروح للقرعه، courgette نقطعها، نقشرها، نقطعها، ندير لها شوية كروية وشوية ملح، نخليها تشرب هذيك البنه تاع الكروية والملح. هاي اللي كان يشعل الفرن، ندير على هكا على نار قليله. هاي القرعة تاعنا غسلتها، نقيتها، غسلتها كيما راكم تشوفوا، ندير لها شوية ملح هكذا، كروية، شوفوا معايا، حكيها هكذا بيديك، خليها تشرب كل شيء. انا درت 3 حبات. ان شاء الله تعجبكم ودعمونا بلايكات والاشتراكات فضلا وليست امرا. هاي ليك راكم كما راكم تلاحظوا معايا هكذا، خليها تشرب مليح. ما بيد تدخلها طياب الدواره تاعنا والغرنوق، نرميوها تكمل طيابها معاهم. هذه هي البكبوكه تاعنا. قبل ما تعقد لي وطيب لي، عاود درت لها شوي كروية هكا بصبعتيه، درت لها عليها الكروية. هاي ليك البكبوكه تاعنا، صدقوني جات حقا ولا اروع. جربوها ان شاء الله تعجبكم وصفاتي. ونزيد حاجة نقولها لكم ما قلتها لكمش، انا ما مرقتهاش، خليتها شبعت، طابت في ماها، طابت في ماها. انا درتها، شفتوني درتها خضرة، خليتها طابت في ماها مليح. كي طابت باش مرقتها بالماء سخون، تزيد تعطيكم النكهة والبنه كثر من اللي تحكموا تغلوها وتعاودوا ترجعوها هكذا. صدقوني صدقوني بزاف بنينه. هاي ليك كيما راكم تلاحظوا معايا، وانا نحب بزاف الحميس كيما راكم تلاحظوا، درت تانيك الحميس ونديروه لكم ان شاء الله. pourtant قلت لكم نديرو وما درتوش، بصح باذن الله نديرو هذا الحميس اللي يديروه في العراس، حميس عراسي، ونديروه لكم باذن الله. ونقول لكم شهية طيبة، وفي الملتقى ان شاء الله. السلام عليكم.